صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عملنا مع بعض قريب على القناة الشاورما الفراخ، وكنا حشينا الشاورما الفراخ في عيش سوري، بس كنت جايباه جاهز من بره. وعدتكم على القناه ان احنا هنعمل مع بعض العيش السوري قريب على القناه. هنعمل النهارده كمان طريقه العيش السوري. تعالوا نشوف بقى مقادير العيش. مكونات العيش بتاعتي 5 كوبايات من الدقيق، بنخلهم كويس بالمصفى او بالمنخل عشان اتاكد ان الدقيق مفيهوش اي تكتلات، وهنضيفهم كده في بوله زي ما انتم شايفين، وهنضيف عليهم رشه من الملح ورشه من السكر. لو انتم حابين يبقى الدقيق العيش فيه سنه تسكيره خفيفه، ضيفي معلقه صغيره من السكر، وربع كوبايه من الزيت، وزباديه بلدي. دي كده مكونات العيش. هنبدا ان احنا بقى نخلط كل المكونات دي كده على بعضها كويس، وبعد كده نضيف الميه تدريجيا حبه بحبه لغايه ما تحصلي على عجينه طريه لينه ما بتلزقش في الايد. ده كده الشكل النهائي للعيش بتاعي بعد التسويه. شايفين قد ايه هو رقيق وطري؟ بصوا انا هنا كده بلمهولكوا في ايدي عشان تتاكدوا قد ايه هو طري.